بسم الله الرحمن الرحيم. هنتعلم النهاردة ازاي نعمل ورقة الشجر دي. سهلة جدا ومميزة جدا، هنتعلمها خطوة بخطوة ان شاء الله. طيب احنا بنبدأ ب6 سلاسل. انا برضو مستخدمة معاها خيط قطن من مصر البيضة، ومستخدمة معاها ابرة مقاس 2 مليمتر. هنبدأ ب6 سلاسل، وهنعمل منزلقة في اول سلسلة علشان نعمل حلقة. هرتفع بعد كده ب5 سلاسل، وهعمل داخل الحلقة 6 عواميد بلفتين. هعمل بعد كده 3 سلاسل، وهرجع مرة تانية اعمل 6 عواميد بلفتين داخل الحلقة. داخل نفس الحلقة هعمل 6 عواميد بلفتين، بعد كده هعمل 5 سلاسل، وهقفل هنا بحشو. تمام. طيب في ال5 سلاسل الاولانيين اللي هنا هعمل فيهم 5 حشو. 4 5. هكمل شغلي وهعمل فيه اول عمود بلفتين، نص عمود. ال5 عواميد اللي بعد كده هعمل فوق كل واحد عمود بلفة. مش انا غلطت وعملت هنا عمودين وعمود واحد. اول عمود فوقيه نص عمود، تاني عمود فوقيه عمود، تالت عمود فوقيه عمود، 4 5 6. تمام. في حلقة الثلاث سلاسل ديت هعمل فيها عمودين بلفة، عمود بلفتين، ثلاث سلاسل، عمود بلفتين في نفس الفراغ، عمود 2 عمود بلفة واحدة في نفس الفراغ.
هكمل فوق اول عمود عمود، فوق تاني عمود عمود، فوق تالت عمود عمود، فوق رابع عمود عمود كمان، وفوق خامس عمود اخر عمود. فوق السادس هعمل فوقيه نص عمود. السلسلة الخمس سلاسل اللي هنا هعمل فوقيهم 5 حشو. خمسة حشو. هقفل بمنزلقة في الحشو اللي عندي عشان اقفل السطر. تمام. هكمل الشغل. ال5 حشو اللي عندي هنا هعمل فوق كل واحد حشو. 1 2 3 4 5. طيب انا وصلت للنص عمود، هعمل فوق النص عمود 2 حشو. 1 2. طيب فوق كل عمود من الاعمدة اللي هنا هعمل فوقيهم 2 حشو، ما عدا اخر 2 عندي، اخر عمودين عندي. فوق كل عمود 2 حشو ما عدا اخر عمودين. انا وصلت لاخر عمود، والعمود اللفتين هعمل فوق كل واحد فيهم حشو واحد بس. هعمل في الفراغ اللي هنا عمود بلفة، فراغ ال3 سلاسل، 3 سلاسل، عمود بلفة. فوق اول عمود بلفتين حشو، والعمود اللي بعديه حشو. بعد كده لحد النص عمود هعمل 2 حشو. انا وصلت للنص عمود، هعمل 2 حشو فوقيه، الخمسة حشو اللي عندي هنا هعمل فوق كل واحد حشو. هقفل السطر بتاعي بمنزلقة، وكده اكون خلصت ورقة الشجر بتاعتي. هعمل الفرع بتاعها، هعمل عدد سلاسل زي ما انتي عايزة، 8 9 10 3 4 5 6 7. طيب انا شايفة ان الطول ده مناسب، اسيب 1 ارتفاع، وهعمل حشو فوق كل سلسلة لحد ما اوصل لاخر سلسلة. انا وصلت لاخر سلسلة واخر حشو. هعمل بعد كده منزلقة في اول حشو يقابلني علشان بس اقفل الشغل بتاعي، وهقص خيطي
وانهي شغلي في ظهر الشغل. ده شكل الورقة بتاعتنا. اتمنى يكون الفيديو كان مفيد، ولو في اي استفسار يا ريت تسيبوه لنا تحت في كومنت. السلام عليكم.